اليوم غادي نحضروا عشيوه صيفيه. غادي نوجدوا باستا بمذاق الجبن والبروكولي والكالامار. راه ما تصوروش شحال كتجي لذيذه، كتجي رائعة بزاف فوق ما تصوروا، خفيفة وسريعة. غادي نحتاج فيها طنجره ندير فيها الماء، قبيصه ديال الملح، ورقة ديال سيدنا موسى. خديت هاد النوعية ديال الباستا، غادي نخليها طيب على حساب التوقيت اللي مكتوب في العلبة. صافي، من بعد غادي ندوز ناخذ مقيله ندير فيها شوية ديال زيت الزيتون، بصيله وحده مقطعه طريفات صغارين، واحد شوية ديال الكالامار تقريبا 100 غرام مقطعه شرائح ومنقي. صافي، غنزيد لهم فليفله خضراء مقطعه طريفات، شوية الشامبينيون، شوية البروكولي، وغادي نسمهم بضمه وحده ديال مذاق السمك. صافي، غنضيف لهم شوية ديال الجبن مقطعه طريفات، شوية الحار، تحميره، الملح، وفي الاخر غنضيف المعدنوس مقطعاه، واحد القبيصه، واحد العصيره ديال الحامض. صافي، نخليهم يطيبوا، ومن بعد غنضيف لهم داك الباستا ونخليها تشحر حتى كتشرب ليا داك اللقامه كاملة، عاد غادي نقدمها. كتجي في الصراحة رائعة بزاف فوق ما تصوروا، خفيفة صيفية 100%. جربوها وردوا عليا الخبار. بالصحة والراحة.